أنا كان عاجني دا تمرت صومنا تهنا لتأبرنا ينكان عاد الله وصومن بينا فور واجب تي كودا بينا فور تياوت كودا إينا بارتان دان بهاني وهودا بيتتاهنا بأفر فوران دا سبن اتانمها ملعكها هنتتا النبي محمد صلى الله عليه وسلم هنتتا نديوهاي الله بيتجزاك تنؤنتها يدبن علينا دا الله الشيطانها هنتتا دمو بأردا فوران دا سبن بالله فورامس بنسا الله يقوداكو دارينا رمضان صومن نتاتني الله ينا في أزسكا ينا برتان دانورت الله سبحانه وتعالى بهداي كار بقرآن همرينا نرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله أوتر تهران لدى مربارة يا أيها الذين آمنوا صومن الله واجب يفوسا أمر سو يا أيها الذين آمنوا أنا أمر سو بوادك سايقا أكوارتن الله هراك هدوانتن إيمان أنا ندسل الله هنام هدوانتن أمر سو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام أمر هو سو مؤمن هو سوين الله فالله أميدة عن شكرة أمرا ينيد